عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا تحدي، تحدي شنو؟ الكبة العراقية بابا سواها، فهسه راح ناكلها وسويناها شوية متغيرة صفرة. راقب اصفار. طبعا رجعنا للتحديات مثل ما طلبتوا، قلتوا رجعونا على التحديات وسوينا جو التحديات. انا رجعت انا ميوسة على التحديات والعقوبة. طبعا ميوسة متحمسة اليوم للتحدي. هذا الفيديو ان شاء الله مثل ما قالت ميوسة عندنا كبة، انا طبعا سويتها وغيرت شوية اللون، كله نسوي احمر بالبيت، نسوي احمر. انا قلت اليوم راح اسويها صفرة اقلب خلقتها، عجبني ما اعرف اسويها صفرة. خلينا نشوف. بلش. انا كنت اتلمض وجوعان ومشاعري حل ما ادري متوتر من الجوع. فنبلش؟ بلش. يلا نبلش. طبعا التحدي ميوسة عندها اختارت لها خطيه، سوت لها صغار، وانا عندي هاي الطاسه كاس العذاب، هاي الطاسه. والتحدي طبعا من يخلص فايز، وما يخلص يتعاقب. مو ميوسة؟ طبعا هاي اليمنى وهاي اليسرى، هاي اليمنى وهاي اليسرى، يعني خاف واحد يقول ليش تاكلون باليسرى، ظاهر الكاميرا قاعد تقلب هاي. بلش. ترى احنا بعد ما خلصنا اكل، حكي. يلا نبلش. بسم الله. التحدي حتى ما نطول عليكم الحكي، يلا بسم الله. بلش. ما اعرف شلون صارت، ميوسة عاد نعطينا رايك. okay. رايك. راح اشوفهم. خلينا نشوف السوق ماله. بسم الله. داخلها، شوفوا بداخلها، شوفوا بداخلها. انا خفت تقلبين هناك يمكن نقوم ندور عليها. شنو اريد اقول؟ انا ما انطي رايي فيها صراحة. ميوسة هي ميوسة راح تكذب ما تلعب نفسها. ميوسة ما اريد تجامليني. انا هيك يعني انا متفق وياك، انطيك 50 ليرة يعني، كذبتي ولا ما كذبتي انا انطيك 50 ليرة. صراحية يعني ما يعني مو صراحة يعني صراحية. ما ادري كلمات ما اعرف من نعلمها اياها. ميوسة وين انت؟ عاشت ايدك. طيب يخبط. افتح اللبن ما طلع يخبط. ميوسة ما اريد تكذبين بالاكل. وحق الله ما كذبت. ولو انا عندي ثقة بنفسي يعني. ميوسة تحكي ما تحكي انا ما يهمني. والله طيبة وحق. انا ما يهموني المغرضين، انا اهم شيء انا عندي ثقتي بنفسي عالية. ايه يعني تقول نسيت اغض اللبن. يعني انا يا بابا يعني المرة انت المرة انت. ميوسة حبيبتي يعني انا هاك هذا اللبن ما طلع حكيت الحق. والله الصراحة حيل طيب. جتني عبر. هذا اللبن لبن اربيل. بعد لبن اربيل هذا. لا الصراحة اللبن مالتهم طيب. هذا العشق مالي. اوه بس اشوفكم اياها اذا انشالت اصلا. ميوسة انا راح اقلبها. هاي شكلها من قريب. ما بدها تنشاف ما تنشاف هيك. صار يدي وحيط عيني. عاشت ايدك بابا. حيل طيبة والله، يعني تاكل وحدة تموتكم النوم. والله طيبة. لا صراحة حيل طيبة. عاشت ايدي. ميوسة بعدك شيء تقلبي له؟ نبلش من الخبطة. خلص يمك. صمون، هذا صمون تركي. هذا صمون تركي اللي هاي هيك جاي. بسم الله. طبعا اليوم لا diet ولا بطيخ، انا صار لي فترة ال diet موتني. ما اقدر اسوي شغلات براحتي يعني اكلها. كلها دهون ماكو وشكر ماكو، متت والله. فهالمرة بابا راح يهجم على راح انتقم من روحي. من للتمرين. بابا طيبة ما تقول يعني حق الله والله والله تجنن يعني. تاكلون لقمة مودكم 100 مرة تاكلون وراها 100 لقمة. يعني طيب؟ والله طيبة. هذه 50. بسم الله. انا لا قصة الفلوس ولا شيء، لا والله، يعني الصراحة. ليش احنا نعطي اثنين بس فكرة. يمكن نسمي مستي. طبعا مختفين ومقصرين صحيح بالفيديوهات، ما قاعد ننزل هواي فيديوهات، يعني كل ما اطلع اقول لكم هذا وعدكم والله العظيم ما قاعد تضبط. الصبح عندي شغل لحد من 7 الصبح لحد 7 المساء، وراها من 7 اجي للبيت نص ساعة وارجع النوب وين للجيم، ارجع 9، 9:30. شو كنت اصور وعلى هالروتين يوميا. يوم احد عطلة قلت خل اصور والله. وهاي المسألة. وشغلة الاكل والتحديات همتين يعني شوي متوقفة، نخاف شوي عن شو اسمه على اجسامنا، ولا ما يساعد عندها ما تخاف. اكو شغلة ثانية، شغلة المشاهدات والتفاعل قل، مو سبب المتابعين، لا، السبب وين؟ بالتوثيق. صارت عندي مشكلة، طلب من عندي شو اسمه جواز سفر، والجواز مالي بالتجديد، ولذلك تأخرت بالتوثيق. وقفوا شو اسمه الدعم اليوتيوب، وحتى اللي مشتركين ما قاعد توصلهم اشعارات تنزيل الفيديو، يعني من ننزل فيديو ما قاعد يوصلهم اشعار، ولذلك يعني شوفوا المشاهدات قلت، يعني للمغرضين واللي يدورون يصطادون من العكار. انا ادري بيكم، لا تكيفون. بعد التوثيق ان شاء الله راح تشوفون نتائج ومشاهدات كلش عاليه، لان تعرفون انا هسه قاعد اسوي والله العظيم قاعد اسوي هاي الفيديوهات على مودكم انتم، يعني هيك بس اريد لا تزعلون علي والله، ولا هو التوثيق ماكو واليوتيوب وقف علي كل شيء، لذلك بس يصدر الجواز ان شاء الله بالتجديد. انا اتاخر باسطنبول سويت مو في العراق راسا، لا هنا يطول شيء 3 اشهر هيك يطول التجديد مالته. بس ان شاء الله تتوثق، لا شوفوا نتائج تعجبكم انتم ان شاء الله، لا تضوجون تقولون انس ليش هيك والتفاعل من شنو، لا الصوت مو متابعين يعني ولا شغله بهاي السوالف. انا اصبر عليه ما تتوثق القناه وشوف النتائج ان شاء الله تعجبكم، والفيديوهات بعدين طبعا هم راح تتغير، واحد يشوف هيك تفاعل وهيك يصير له واهس. انا ليش فرحانة بهذا الفيديو؟ لانه فرحانة رجعنا بتحدياتنا، حيل مشتاقة لها. ما شرحنا على الاكل مكوناتها، يعني تخبل. شنو هي مكونات ميوسف؟ مكوناتها اللحم، الجريش، اي عافية، ورشة ملح على الجريش. بس تعرفين من الملح اول شيء قول شيء على الجريش نص الجريش لا طيبة. بصل وكرفس ولحم، لحم مثروم وليه وليه، اهم شيء اللي بالموضوع. كنت طبعا ريوق اتريق بيها، كنا نروح الشغل والله. كبار؟ ايه ريوق من اتريق بيها ماكو عبالك ماكل مشن. يعني لا هي كوبايه واحد يجيب لي بس كوبايه يعني قدها تقريبا، قد هي قدها، بس يعني شربة. ايه ايش قدها كبيرة. تكشف هاي اكلها وياها صمونة، صمونتين، طرشي، ليمون، ما يكون ذكرتني بالليمون. ما حد شافك ميوسف، ترى وداني قاعد تلعبين، حطيت شيء بملابس؟ الحمد لله والشكر. ماشي ليمون تريدين؟ لا تريدين. جريمة، جريمة ما طلعت. ما من تطلع ميوسة لازم تسوي كاراتيه، يعني معلمة صدعات قلبي. طبعا الجو عندنا بلش يصير باكي يثلج، يعني بين قوسين حيل باردة صارت. ما ادري انتو شلون الجو يمكم باردة، مو شلون ما كان. باردة باردة. يعني من اروح للمدرسة البس جاكيت وفوقها قمص. ميوسة بس يوم تداوم بالاسبوع رغم الامراض وهاي الشيء، فمخلينا نداوم يومين بالاسبوع. خوفا عليهم يعني. ميوسة؟ ايه صحيح. ليش مرة كل يومين نداوم، بس السبت والأحد ما نداوم، يعني عطلة عندنا استراحة. قاعد نحاول يعني التحدي اللي او مقترح الفيديوهات اللي تريدوها كان نحاول نسويها، يعني بس شوية تدريج. ان شاء الله كلها نبيها، لا تزعلون من عندنا، خاف واحد يضوج يقول قاعد نقول لكم سوونا فيديوهات فيديو معين وما تسووا، يعني بس شوية امهلونا. ميسة موتتني بالبصل، عازمة ثور على الغداء، موتين بس تجيبون الحشيش. غير لك الصير قوي. هاي اليمنى وهاي اليسرى. هاي اليمنى، هاي يمنى هاي يسرى. طبعا ما تسوي. طبعا عقاب انا ما مختار صراحة، قاعد افكر له بعقاب شو اسوي له؟ لو افوز عليه. شو تفوزين انت بعد كبايه خلصت 4. ايش تفوزين؟ باستطاعتي اكملهن 4، اقدر اكمل بس ما اريد اضغط على نفسي، ما اريد ادين، يعني اذا اضغط عليهن دني وملاتش اخلصهن. والله دني وملاتش اخلصهن، بس انا ما ادري اضغط على نفسي. لا هذا يلا عشان سحبت؟ انسحبت يعني بكرامتي يعني اعترف انا انسحبت. يلا نلم الكبه، نلم السفرة، نرجع لكم بالعقاب. نرجع لكم نرجع لكم بالعقاب، انتظرونا. انا ما اخاف من العقاب ولا هذا، ايش تدرين بي؟ هسه راح اشوف عقاب، هسه اشوف عقاب شنو. رجعنا لكم للعقاب، والعقاب شطه يعني يدير بالخاشوقة كاملة، بس راح اعافيك شوي، خاف يعني. تعافيني؟ المهم تقول 5 مرات طبخنا مطبخ طبختنا، مو يعني طبخنا مطبخكم طبختنا، طبخنا مطبخكم طبختنا، وطبختوا مطبخنا طبختكم 5 مرات. وانا جبتها يعني شنو اعيد هاي 5 مرات؟ 5 مرات تفهيمي شطه. ايه يلا هاي سهلة. اذا غلط منها وحده تشرب شطه. طبخنا بمطبخكم طبختنا، وطبختوا بمطبخنا طبختكم. بعد وحده؟ طبخنا بمطبخكم طبختنا، وطبختوا بمطبخنا طبختكم. طبخنا بمطبخكم طبختنا، والبيتزا سويناها بجوارينكم. شنو شلون؟ طبخنا بمطبخكم طبختنا، وطبختوا بمطبخنا طبختكم، مو؟ ايه. طبخنا بمطبخكم طبختنا، وطبختوا بمطبخنا طبختكم. هو نفس المطبخ، مو صح؟ المهم طبختوا بمطبخكم طبختنا، وطبخنا بمطبخكم هم طبختنا. بس الشيء ما طبختكم يا طبختكم. طبختكم. بابا ما يصير. طبخنا بمطبخكم طبختنا. ايه. وطبخنا بمطبخكم واحترقت الطبخة. طبخنا بمطبخ طبختنا، وطبخنا بمطبخكم طبختنا. ايه. طبخنا بمطبخ. جيب يا عمي، شوف خلينا ارحميني من الطبخة، ما خلي الطبخة ما سويتها. جيبي، شو قصدك؟ وانا على الريحة قمت أقع. راح والله العظيم ريحة فظيعة. بدالك. ليش؟ اشوفها بدالك. لا حبيبتي تصير مش فداء. لا حبيبتي انا ما اقبل. قلت زين؟ هي. زين؟ لزني قبل لا اسحبها. كتبوا لنا بالتعليقات شنو حابين نسوي فيديوهات وشنو التحديات نسويها. تابعونا على الانستغرام، قاعد ننزل بيها مقاطع من وايد، نسوي live. تابعونا، اريدكم هناك ان تجون. وشنو بعد؟ نتابع فيديوهاتنا، نسوي مشاركات، ولا تنسون ال like اهم شيء والاشتراك. بسم الله، واشهد ان لا اله الا الله. بالفيديو الجاي اريدكم تنتظرونا. والانستغرام ما تنسون. حاول عنده سؤال استفسار. كافي يلا. انا قبل لا استشهد. وهاي ان شاء الله بصحتكم، وانا لاجلكم كل شيء. يلا يلا يلا. دوقفي يوسف. بسم الله. انا اختم ان شاء الله بهاي الخاشوقه، ونشوفكم على خير. مع السلامه. بطانيه بطانيه. عندهم شو اكلنا؟ يلا. مع السلامة اختي من هنا.